السلام عليكم أحبائي وأصدقائي ومتابعين الكرام. أولا النهاردة هقدم لكم طبق الحمص الشهي اللي دايما بنشوفه في المطاعم السورية الشامية. الناس يعني بتبقى مجنونة بيه. الحمص من أقوى الحاجات اللي ممكن، أو طحينة الحمص اللي قدامنا دي بتساعد جدا في رفع مناعة الجسم. بالنسبة للناس اللي عندهم مقاومة أنسولين أو السكر ممتاز جدا ليهم. حاجة كبيرة جدا بالنسبة للناس اللي بتدور على التخسيس واتباع نظام الكيتو، ده من أكتر الحاجات صديقة للكيتو. هتبصوا على أكتر المواقع الأجنبية بتتكلم في إن الطبق ده جدا مفيد. هنقول إزاي نبدأ نعمله، وهنقول برضو في آخر الفيديو بقية الفوائد الخاصة بيه. أول حاجة إن احنا هنحتاج الحمص اللي هو الحمص الشام الناشف. هنغسله كويس ونبدأ نجهزه عشان يتنقع، لأنه بيكون ناشف جدا وصعب إن انت تستخدمه وهو بحالته دي. هننقعه في مية لمدة ليلتين. أفضل طريقة إن أنا أحطه في أي إناء عميق وأحط جواه الحمص وأنقع الحمص ده بمية كثيفة، لأنه هيزيد في الحجم لمدة يومين. تعال نشوف كده الشكل. خلال اليومين هيبقى المنظر بالشكل ده. لازم نغسل المية دي ونغيرها تاني ونخلي الحمص نضيف باستمرار، عشان المية دي أكترها سموم وحاجات مرفوضة مش هنقدر نتحمل طعمها لو فكرنا ندوقها. الحمص بالشكل ده هتلاقوه بدأ تقريبا اهو زي ما انتم شايفين بدأ يتفك من القشرة بتاعته، فكده هو فعلا جاهز ان احنا نبدأ ندخله في المرحلة الجاية اللي هي الغليان. هنحط عليه مية نظيفة ونحطه على النار يغلي. وفي فكرة كده موجودة يعني ضفتها، لو حابين تعرفوها، مادة حطيتها، هي مش مادة، عبارة عن حاجة طبيعية عشان تخلي الحمص يعني يستوي بسرعة وما يبقاش فيه مشكلة. هتلاحظوا وانا بقلبه دلوقتي، شايف الحمص يعني بقت كبيرة عن الأول وتقريبا بتتفك من القشرة بتاعتها لأنها استوت كويس. الحاجة دي أنا حاططها جوه الحمص، بتبقى عبارة عن نوع من أنواع النوى بالمنظر ده. هتلاقوه يعني بيخلي الحمص بدل ما يقعد فترة طويلة على ما يستوي بيستوي أسرع. ولو حابين تعرفوا يا ريت تكتبوا في الكومنتس تحت عشان نبقى كأننا متواصلين مع بعض وأعرف إن أنتم مهتمين فعلا. هقول لكم السر ده في حلقة منفصلة. بعد كده مهم جدا إن إحنا خلاص جهزنا الحمص، نبدأ نجهز التوابل الخاصة بالحمص. إيه التوابل اللي هنحتاجها؟ 4 حاجات. ملح البحر، وده حاجة غنية جدا بالمعادن والأملاح. هنضيف برضو كزبرة، هنضيف كمون والفلفل الأسود. نضيف الحاجات دي على الحمص وخلاص بقى جاهز. لو جينا نجرب أي حباية من حبات الحمص هتلاقوها مستوية جدا وجاهزة إن احنا نجهز الطبق الشهي بتاعنا. يلا نبدأ ونشوف هنعمل ايه. أول حاجة، أول محتوى عندنا طحينة السمسم. نراعي جدا إن طحينة السمسم تكون من مصدر موثوق. تاني حاجة ملح البحر زي ما قلنا. تالت حاجة هنضيف برضو عصير الليمون. كمان هنضيف 1 بس من الثوم. هنا السر الكبير بقى، مجموعة التلج. التلج ده هنشوف هنعمل بيه. هنجهز الكبة زي ما احنا قلنا وننزل كل المحتويات اللي عندنا في الكبة عشان نشوف القوام هيبقى شكله ازاي. طبعا الكبة نحط فيها كمية معقولة عشان تكفي طبق، يعني لأن احنا كناس مثلا بتتبع أنظمة غذائية أو كيتو بنبقى حريصين على الكميات، عشان لو زادت الكمية بتبقى مشكلة. نحط فص ثوم 1 كفاية، لأن الطحينة دي بتعتمد على الطعم اللاذع اللي هو بتاع الليمون. هنضيف الملح اللي احنا محتاجينه، ملح البحر. طبعا انا طحنته جدا فبقى عامل زي البودر. هنحط عصير الليمون وده مهم جدا ليحسن لنا الطعم، ولو عايز تزود ان الطعم يكون لاذع شوية هنضيف عليه ليمون اكتر. طبعا مهم قوي ان احنا نطحن المخلوط ده بشكل يعني يخليه زي الكريمة. فاحنا نطحن شوية بعدين نبدأ نضيف السر بتاعنا اللي هو مكعبات التلج. طبعا مكعبات التلج لما بنضيفها بنضيف شوية بشوية عشان القوام بتاع الطحينة ما يفكش مننا. هنبص هضيف مثلا 4 إلى 5 مكعبات وبعد كده نضيف عليهم الطحينة. الطحينة طبعا ما نحطهاش كاملة ونستنى بعد ما نطحن، إذا القوام مش متماسك نزود طحينة لغاية ما نوصل للقوام اللي احنا محتاجينه اللي هو زي الكريمة بالظبط. تعالوا نبدأ نطحن
ونشوف الشكل عامل ازاي. طبعا هتلاحظوا في الطحن ان انا باخد راحتي، لان الموضوع هيكون من 5 ل6 دقايق تقريبا في الطحن، عشان كده هسرع الفيديو شوية عشان ما ياخدش وقتنا. اتفضلوا واتفرجوا معايا. هتلاقي شكل الطحينة بتبدأ تبيض واحدة واحدة لو ركزنا في اللون بسبب التلج اللي موجود. هنزود طحن عليه لغاية ما نطمن ان القوام بقى يعني كريمي وحاجة جميلة. لو حاسس ان القوام لسه محتاج طحينة، ممكن ازود طحينة تاني عشان يبقى متماسك اكتر. بص كده، لا القوام لسه محتاج شوية طحينة، هنزودها ونكمل طحن. طبعا الطحينة دي او طحينة الحمص حاجة رائعة جدا بالنسبة ان انا اكلها جنب الوجبات مع فراخ مشوية، مع ممكن اضيف عليها برضو حاجات زي مثلا زيتون، فده بدي قوام ليه حلو قوي. بس انا بحبها بطعمها الطبيعي عشان طعم الحمص يبان فيها. نجهز طبق التقديم بتاعنا ونشوف هيبقى شكل التركيبة اللي عملناها ازاي. الناس اللي بتحب الحاجات الصحية دايما بتهتم بالتفاصيل، عشان كده انا بحترم معاكم كل التفاصيل المطلوبة عشان نشوف الدنيا يعني بشكل صحيح. دلوقتي هنحط المحتوى اللي احنا عملناه ده بكمية تتناسب مع الطبق، ونبدأ نفردها بأي شكل بنحبه. في ناس بتحب تعملها زي الموجة، أنا بحب أعملها بشكل دائري وأعمل حفرة في النص كده عشان لما أبدأ أزين وأضيف الزيت الزيتون يكون في الوسط. يلا أسيبكم مع الشكل وأنا بجهزه. تحسوا ان الملمس كريمي جميل، وانا بحب اسيب فيه يعني تأثير الحبيبات شوية عشان طعم الحمص يبان لما نيجي ناكله. نبدأ نزينه. انا بحب ان انا اعمل شوكة كده ابلها ببابريكا، وفي الاطراف يعني ابل الشوكة بالمية واحطها في البابريكا واحط الشكل ده. عايزين تحطوا حاجة تانية غير البابريكا برضو حاجة جميلة، اوكي زي ما انت حابب وحاسس ان الشكل او الطعم يكون متناسب معاك. نبدأ نحط زيت الزيتون عليه، طبعا قيمة غذائية قوية جدا. مش هقول لكم زيت زيتون وطحينة وتوم، والملح اللي فيه حوالي 94 معدن، بالإضافة للمكون الحمص الغني بالبروتينات العالية قوي. ممتاز جدا للناس بتوع الكيتو والناس اللي حابة تعمل حمية. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالوصفة، وما تنسوش تعملوا اشتراك، واللي عايز يعني يتكرم ويبعت كومنت أو يطلب طلب، أنا في انتظار طلباتكم كلكم. وأتمنى تكونوا سعداء معايا، وأشوفكم في حلقة جديدة. باي باي.